بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحيها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جليها والليل إذا يغشيها والسماء وما بنيها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحيها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جليها والليل إذا يغشيها والسماء وما بنيها والأرض طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحيها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جليها والشمس وضحيها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جليها والليل إذا يغشيها والسماء وما بنيها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها قد أفلح من زكاها صدق الله العظيم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله لك يا من جاء بالعجب فضلا وفاخرا
الأعجم والعربي. اللهم لك يا من جاء بالعجب فضلا وفاخرا على الأعجم والعربي، وحزت مرتبة جلت على طلبي لما على الأفلاك والحجب، وحزت بالسمع والرؤي بلا تعب، وجل مقدار ما وليت من رتبي، وعز إدراك ما أوتيت من نعم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.